مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وخاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أردت أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات حول عقيدة ختم سلسلة النبوة والذود عنها والحفاظ عليها. إن الله سبحانه وتعالى أرسل الأنبياء والرسل لهداية الناس ولتزكيتهم. افتتحت هذه السلسلة الذهبية سلسلة النبوة بسيدنا آدم على نبينا وعليه الصلاة والسلام، وختمت بسيدنا محمد بن عبد الله العربي الهاشمي صلى الله تعالى عليه وسلم. أوضح الكتاب والسنة أنه صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، انتهت إليه درجات النبوة وكمالاتها، لم يبق بعده أي درجة من درجات النبوة، ولا يتصور بعده أي كمال من كمالاتها، ولا حق لأحد أن يدعي بعده النبوة. هو رسول عالمي هاد للناس جميعا، لم يبعث إلى قوم دون قوم، ولا إلى مكان دون مكان، ولا إلى زمان دون زمان، بل بعث إلى الناس كافة، لا حاجة بعد بعثته إلى نبي ولا إلى رسول، ولا حاجة إلى شريعة بعد شريعته. قال الله سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى بسنده أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وأحلت لي الغنائم، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة، وأعطيت الشفاعة. أحبتي في الله، عقيدة ختم سلسلة النبوة بسيدنا محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم قطعية إجماعية. تعتقد الأمة أن من لم يؤمن بكونه صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين هو كافر زنديق خارج عن الإسلام، وأن دعوى النبوة بعده كفر وزندقة ودجل، ومدعي النبوة بعده زنديق ودجال وطاعن في ذاته صلى الله تعالى عليه وسلم، ومفتر على الله جل شانه. ولذلك لما ادعى المرزا غلام أحمد القادياني في الهند، لما ادعى النبوة، اتفقت الأمة بأجمعها أنه دجال كذاب، وأن القاديانيين الذين يسمون أنفسهم بالأحمديين وبجماعتهم بالجماعة الأحمدية هم كفار زنادقة لا علاقة لهم بالإسلام. وبذل مسلم الهند جهودهم للحفاظ على عقيدة ختم النبوة ولدفع فتنة منكري النبوة القاديانيين. سجن المسلمون واستشهدوا، حتى استشهد في مكان واحد على شارع مال بلاهور 10,000 من المسلمين، ولكن أصروا على إنكار نبوة مرزا، وأصروا على
إنه سيكون في أمتي 30 كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال الإمام الترمذي رحمه الله تعالى: هذا حديث صحيح. أحبتي في الله، إن من سعادة المسلم أن يوفقه الله سبحانه وتعالى لبذل جهوده في الحفاظ على هذه العقيدة الطيبة المباركة. علم رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم أمته أن دجالا من الدجاجلة لو ظهر في ناحية من أنحاء العالم وادعى النبوة لا يغفل عن فتنته، بل يبذل جهودهم في الحفاظ على عقيدة المسلمين ودينهم ويحث الناس على التمسك بدينهم. لما تنبأ الأسود العنسي في اليمن في آخر حياة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم واستولى على بلاد اليمن، كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى والي اليمن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه ومن معه من المسلمين، وأمرهم أن يحثوا الناس على التمسك بدينهم وعلى النهوض إلى حرب الأسود. فلما علم رجل مؤمن صالح مبارك فيروز الديلمي أن الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم أمر بقتال الأسود، احتال ودخل في بيت الأسود وقت الليل وقتله على فراشه. فالله سبحانه وتعالى أخبر عن في تلك الليلة نبيه بالوحي أن الأسود العنسي المتنبي قتله فيروز الديلمي رحمه الله تعالى. ففرح الرسول صلى الله عليه وسلم وأخبر أصحابه وقال: قتل الأسود البارحة، قتله رجل مبارك. قيل: ومن هو يا رسول الله؟ قال: فيروز. ثم أظهر فرحه بهذه الكلمات: فاز فيروز. فبشر النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أصحابه بهلاك الأسود، ولحق صلى الله عليه وسلم بالرفيق الأعلى. نعم أخي العزيز، بذل الجهد في دفع فتنة منكر ختم النبوة عبادة عظيمة وسعادة كبرى يفرح به سيد العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم، تقر به عيناه ويثلج به صدره ويرجع به شفاعته ويتم